السلام عليكم الولاد، السلام على كل من يسمع فيا. نحب نحكي شوية على اللي معناتها على اللي قاعد يصير في البلاد، بما اني معناها قاعد نتابع على الفيسبوك الناس كل والميديا متاعنا للأسف في تونس نهار كامل قاعدة تعديلي في زياد غرسة على المقياس نغني نهار كامل، وهما حاطين حنبعل نعرفش حتى مسامح كريم والاخرى. نحب نشكر وناس تعبين قاعدين يخدموا، نحب نشكر ناس معناها بالحق مضحين بوقتهم وبمالهم وبكل شيء من اجل القضية هذي. انا مانيش معناها باش عملت الفيديو باش نشجع على، لاني باش نحرض ولاني معناتها باش انما في بالي باللي قاعد يصير وفي بالي ب qu'est-ce qui se passe، ومعناتها ما نجم العبد ضعيف ما نجم نغير شيء، ورايي ما يعني حتى واحد يعنيني انا شخصيا وكهو. حبيت نشكرك les admins نتاع page فيسبوك تونيزيا تونس Tunisie، vraiment يعطيكم الصحة الولاد، قاعدين تخدموا في خدمة كبيرة وواصلوا هكاكا. ان شاء الله ربي معاكم، ان شاء الله ربي بعد عليكم الظلام ولاد الحرام ويعطيكم الصحة. راهو ما عملتوا هكا 300 معناها 300,000 عضو في الصفحة متاعكم، هذاك مش من فراغ والا مش راهو يدل على انكم تخدموا، على ان الناس معناتها c'est vrai مصدقتكم وقاعدة معناتها تتفاعل معاكم الناس. يخدموا واصلوا. شكرا aussi merci pour le page الاخرى كورة تونيزيا زادا. c'est vrai وقت اللي تسنسرت ال page متاع تونس هذيك كورة تونيزيا عوضتها comme il faut، عوضتها vraiment comme il faut، وحكيت معناها مواضيع و vraiment شباب تونس يعطيكم الصحة بالحق، اللي surtout الصفحتين هذوما المؤثرين جدا، ومعظم قنوات التلفزية راهي قاعدة تاخذ في الأخبار من الصفحتين هذوما معناتها في تونس، معناها باش ما ننساش صفحات أخرين ولا ما نعرفهمش يمكن، انما الصفحتين هذوما قاعدين يخدموا بالكدا بالكدا، و surtout تونيزيا تونس Tunisie هذيك يعطيكم الصحة المشرفين. حبيت نتكلم شوية بالله بما أني أنا تونسي كيفكم، معناها عندي الحق كان تحب نوريك باسبوري، بما أني تونسي عادي يلزمني نحكي. أنا قبل وقت اللي كنت راقد على وذنيا كيفكم فتحي المولدي كنت نحبه ونعشقه، وسي فتحي معناتها مثلي الأعلى. إنما اليوم كما يقولوا ناس بكري معناتها كشفت الرمانة، تفركت وعرفنا شكون معانا وشكون ضدنا، وعرفنا شكون معناتها الصادق وشكون اللي مفبرك وشكون اللي اللسان متاعه باش يقصهولو ربي يوم القيامة، ربي يعلقه من لسانه وكفتحي المولدي هذاك. وزيد تقول انا غلط يا فتحي، ولا ما شفناهوش في ستاد سيت كل جمعة وهو فهمت اللي يهري علينا في شو اسمها في الحق معاك كيف كيف. قبل ما توقع معناتها الاحداث هذي اللي قاعدة تصير في تونس، حاشاكم وحاشا اللي يسمع، اي بصة في تونس حاشاكم نلقى فتحي المولدي يحكي عليها، يا في التلفزة يا في الاذاعة يا في الفيسبوك يا في المواقع الالكترونية. اليوم احداث معناها شعب تونس الكامل معني بها. سي فتحي اللي رايو ممكن يغير برشا حوايج، ماناش طالبين منك باش تخرج معناها وتقول انا ضد النظام وانا معنيش بالنظام، انما خارجين منك تحبك تنصر اخوانك المحامين وتقول للنظام كفاء يزي راجعوا رواحكم، تقول اللي تحط النقاط على الحروف. انما انت طلعت انسان معناها حزبيست، انسان معناها تقول اللي يقولوه لك، طلعت انسان معناها بالحق منافق، منافق وكلمة كبيرة ياسر يا منافق، هذيك يقولوا لك الناس راهي عندها حساب. والاخر بلطي، سي البلطي هذاك تاع الراب. قبل في بالنا فنان الشعب وشعبي ولد سيدي حسين، تو ولا فنان الكاشيات، ولا cachet بتاعه قالك ب6 ملايين وب7 ملايين الليلة. معناتها افهم انت وحدك. قبل كان يغنينا على امي واختي وصغري انا اليوم وقت اللي هو معني بالامر، معناتها وقت اللي معني يلزم يغني كيما برشا اصحابه، لا شفناه ونصر ولد قضيته اللي هو بسيكو ام اللي زعما دخلوه للحبس، ولا شفناه تلعلى في اذاعه، لا شفناه عمل فيديو على الفيسبوك. طالس عرفتها، طالس وراكش متخبي. ان شاء الله، ان شاء الله الناس كلها déjà الناس كلها فاقت بيكم. ان شاء الله ربي، ان شاء الله ربي يرتحنا منكم ومن امثالكم، من امثال معناتها الفنانين هذوما اللي ولا تحية كيما معناتها الناس كلها شافت للفنان نصر الدين السهيلي هذاك الولد الصغير بخبزته وعايد في المسيرة في الشارع ولا بخبزته. ولا يا الولاد انشروها بالله باش يعرفوا حقيقتك المنافقين، باش ما عادش حتى يحترموهم كي يعرضوهم في الشارع. ولا وانا كان عرضني معناها في الشارع ان شاء الله، ان شاء الله يعرضني في الشارع ان شاء الله. هاي الولاد، الى اللقاء وان شاء الله في فيديو اخرى كان عجبتكم.